اسمعوا اسمعوا، اقسم بالله العظيم درجة حرارته 3 مليون. يلا اسمعوا اسمعوا، انا بحكي لكم شغله شوي بس، شغله بسيطة عن انس، والله شغله بسيطة عن انس. اقسم بالله يا جماعة الي بعرف انس تقريبا صحبه شهرين. انس عنده مشكلة واحدة اللي بقلبه على لسانه، ولكن هو انسان طيب. طب وهيك في الروح الصغيرة لسه. انت فلا تاخذي فلا تاخذوا كل كلامه على محمل الجد. شوف بدي اقول لك شغله، انت بتعرف كثير ناس على ارض الواقع وكثير مشاهير، مين اطيب قلب عرفته؟ والله انه قلبه طيب اقسم بالله. سامعين؟ أقسم يعني بالله. هذا ما دفعت له مصاري ومش مضطر يحكي هذا الحكي. مين اطيب قلب عرفته؟ والله انوس. انا قلبي اسمع كثير اسمع. طيب يا اخوان، انا قلبي طيب، بس انا قلبي اسمع انا بحكي لكم شغله والله. يعني انت متوتر، خلينا افهمك. يعني دائما الناس تاذيني. أنس ليش؟ من تجارب ال social media هسه هو احسن نسخه من حاله. احلى نسخه، بس انا في شغله احلى نسخه، احسن نسخه. متوتر يا اخوان، انا صرت اخاف من البشر، صرت اخاف، انا صرت اخاف. اقول لكم شغله بصراحة، يعني انا بطلت اعرف مع مين امشي من المشاهير، مع مين اروح، مع مين اجي، بطلت اعرف مين بحبني مين ما بحبني، مين بحبني لانس، مين بحبني مصلحة، مين بحب مين بده. يعني انا ضايع، مش عارف مع مين امشي، مش عارف مين عاشر. هذا اخوي، هذا مش مشهور، اخوي. حياك. انا ما بعرف مين بحبني مين ما بحبني من المشاهير، يعني من اصحاب المشاهير. انس بس بده ايش؟ control. بعلي بتلاقيه هيك بعمل له بغير. والله يا اخوان بمشي مع ناس، بمشي مع عالم، بعطيها اللي بقلبي فجأة. اسألوا يا جماعة، ابعتوا اسئلة خليه يجاوب عليها، لانه اذا تركته يعني انا دخلت اقسم بالله راح يفضفض لكم. دخلت في اكتئاب، انا اقعد في الدار. الناس الكافيه مش النا، المطعم مش النا يا جماعة. اسألوه بالله، اسألوه. ولكم اكتبوا اسئلة، خلينا نغير الموضوع. بس مين فريد؟ وظلوا فريد. اعرف لي مين فريدة. قصدهم فريد. فريد راجع على اليوتيوب، بقول له راجع على اليوتيوب. تذكرش اسم منصات. طب راجع؟ لا انا راجع راجع للمنصات ال social media. في شغلات اهم هسه نركز عليها، يعني في نفكر بالمستقبل. خلص يلا سكر سكر. يلا سلم عليهم. السفرة الجاية ان شاء الله الخمس. ولك استنى.